الصديقات ديالي، نتمنى تكونوا على خير وبخير وهذا الفيديو يعجبكم. اليوم جيت معايا فيديو جديد. راكم عارفين دابا شهر رمضان الكريم كيبغي شي حاجه بارده وكيبغي التحليات، واليوم جيت نتقاسم معكم تحليه الفريز. دابا راكم عارفين الموسم ديال الفريز كتجي رائعه في المذاق، احسن بالشكل من طبيعه الحال. ما تنساوش الاشتراك وما تنساوش تفعيل الجرس. خليكم بالمقادير. نبداو بالمقادير على بركه الله. عندي لتر من الحليب وكاس ديال عصير ديال الفريز، 2 معالق كبار ديال النشا اولا كريم باتيسير، 2 معالق ديال سكر سنيده ولا روم ديال الفريز. نبداو بطريقه التحضير. اول حاجه خديت كاسرول غادي نضيف فيها كاس ديال العصير ديال الفريز عفوا، وغادي نضيف لتر من الحليب، غادي نضيف 2 معالق ديال الكريم ديال النشا، غادي نضيف 2 معالق ديال السكر سنيده، و راس معلقه ديال النكهه ديال الفريز. غادي نستمر في التحريك مزيان جيدا حتى يتجانس النشا مع الحليب. عاد نضيفو فوق العافيه. هادشي درتو النشا فوق العافيه والحليب سخون، غادي يدير دوك الكويرات ما غاديش يذوب دغيا. هنا من بعد ما رديته فوق البوطين غادي نستمر في التحريك حتى يقاد ويولي ثقيل، يعني ما يتقلش بزاف، يولي غير شي شويه. القشره دايره فيه غير 2 معالق ديال النشا مخصوص يجي ثقيل. عاد نفرغو في الكؤوس ديال التحليه. وهادو هما الكويسات اللي غادي نحضر فيهم التحليه. بالنسبه للطبقه الاولى درت البسكوي هرمشتو غير هكا، ما طحنتوش بزاف، غير هرمشتو ودرت هنا من الجوانب الفريز غير كطبقه تزيين وصافي. غادي ندوز نضيف التحليه. هانتوما شو كيفاش ولات، يعني جات عاقده كريميه. وهنا من بعد ما درت التحليه في الزليفات، يعني غادي نخليها تتبرد وتعقد. عاد ندوزو للطبقه الاخيره هي طبقه الفراوله، ونتمنى تعجبكم. وبالنسبه للطبقه الاخيره ديال الفريز غادي نضيف هنا تقريبا عندي 2 كيسان ديال الفريز، سكر سنيده لان عندي الفريز شويه فيه الحموضه، داكشي علاش غادي ندير 2 معالق ديال السكر سنيده، وانتم سكر على حسب الذوق ديالكم، والفلون ديال الفريز. وخليكم معايا في طريقه التحضير. غادي ناخذ كاسرول غادي نضيف فيها الفريز من هذه الطبقه الاخيره، جوج معالق ديال السكر سنيده، ولا جاتكم مازال فيها الحموضه يمكن لكم تزيدوا سكر سنيده، والفلون ديال الفريز. هاد الفلون انا كنديرو غير باش يجيني الفريز عاقد، وانتم الا بغيتو تضيفوا النشا يمكن لكم تضيفوه بلاصه الفلون، غير انا كنفضل الفلون احسن. هنا غادي نستمر في التحريك حتى ميبقاوش فيه داك الحبيبات ديال الفلون،
وغادي نضيفو فوق البوطه حتى يوصل لمرحله الغليان. وهنا من بعد ما وصل لمرحله الغليان يعني طفيت عليه النار، غادي نضيفو في الكؤوس. ومن بعد ما وجدت ليا التحليه هانتوما شو يعني غادي نخليها تقريبا 2 سوايع ونص تبرد، عاد ندوزو لمرحله التزيين. خليكم معايا وما الفريس يعني التزيين نتوما والاختيار ديالكم. وهنا بالنسبه للتزيين ضفت هكا الفخيز من الفوق، وغادي نضيف هكا المكسرات يعني نتوما والاختيار ديالكم في التزيين. كل كيبغي يضيف التزيين بالذوق ديالو. جوج غادي نديرهم بالمكسرات، وجوج غادي نضيف لهم هاد الحبيبات. وجوج غادي نضيف ليهم اللوز افيلي. وهذا هو الشكل النهائي ديال التحليه ديالي، كتجي رائعه في المذاق وحتى في الشكل بطبيعه الحال. نتمنى تجربوها ونتمنى تكون في الاعجاب ديالكم. هانتوما شوفوا التحليه كتجي طبقات